سلام البنات، ان شاء الله كلكم بيان. انا لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بفيديو جديد خاص بالناس اللي يسكنوا لهنا في فرنسا. هو كيفاه نديروا القضيه وتجينا رخيصه. راح نبدا معاكم. انا القضيه تاعي سقمت لي 45 اورو. هو نورمالمون في الاصل تسقام لي 77 اورو. رايحين نحكيو كلش اون ديتاي مع بعضنا. نكمل لا سويت شويه بس رانا في الليل، ما حبيتش نلم القضيه تاعي، حبيت ندير لكم فيديو وكلها مركزه، بقيت غير انا نايضه. اول حاجه راح نوري لكم يعني كيما باغ اكزومبل انا القضيه تاعي كامله شريتها من اوشون. باغ اكزومبل اوشون كيدير كاتالوج فيه دي بروموسيون، كاين دي سيت انترنت وين نلقاو فيهم دي بون ريدكسيون هكا. لهنا اسمي ورقمتي مدركتهم وفوالا. تلقاو باغ اكزومبل 1.40 كي تشريو زوز جاتو من هذا. شوفوا لهنا مليح، لهنا مكتوبه لهنا من تحت مكتوبه ce bon de réduction il n'est pas cumulable avec une promotion. بصح كي تروحوا انتوما تقضيو خيروا الكاسيه تاعكم اللي شوفوا خيروا هكا. شوفوا انا معظمهم نشوفهم كيعودوا دي جون نروح معاهم. هذا جوست نجيب لي بخي نسيتهم دي. هيا ونعدلك. هلا الكاس تاعي هلا 45 اورو في عوض 77. فوالا راح نعطيكم كلش اون ديتاي دركا. راح نبدا بهذا كيما نعدلكم البون ريدكسيون يجي من لو سيت ما فيون كولور. توت فاصون لي سيت كل نحطهم لكم في صندوق الوصف ولا في لا بار دانفو. عندكم كي تشريو زوز عندكم 1.40 وهو على باز في اوشون يعمل 1.40 في زوز. انا واش درت يعني خرجت 3 هادوما جاوني بلاش يعني غراتوي. كيف هذا جاتو كيف تاع نابوليتان نورمالمون في 3 يسواو 5.20 جو بونس. وانا خلصتهم 1.60 يعني 1.60. هادوما كيف عندكم هذا لو شوينغام. فوالا هذا لو شوينغام مكتوب انا شتي ان اوفير. ديما ركزوا على انا شتي ان اوفير. ديما باغ اكزومبل كيعود انا شتي ان اوفير دي فوا تلقاو دي بون ريدكسيون كيما هذا باغ اكزومبل مخدوم كي تشري مكتوبه sur l'achat de 2 produits ولا 2 باك ولا كيما تحبوا نتوما. لهنا كيعود انا شتي ان اوفير تسمى زوز. تقدروا تمبريمي واحد كي من هكا وتروحوا تشريو به. انا هذا سقمني 45 سنتيم في العود 1.85 معناتها محسوب 2 يورو. سقمني ميم با 50 سنتيم، سقمني 45 سنتيم. ايش مازال عندي في الساشيه هذه سامحوني. دركا كاين كيف هذا جيل خرج جديد كاين 1 اورو دو ريدكسيون مع لا ريدكسيون تاع لا بروموسيون تاع الحانوت. خرج لي هو نورمالمون يسوى 2.73 ولا 78 73. انا خرج لي مع لا ريدكسيون اللي درتها خرج لي 1.73. كيف هاد شامبوان هيلدر تولدرز جو سي با كوا. كيف نورمالمون يعمل 4 اورو. الوغ يعمل 4.58. انا سقمل لي 2.58 بس كاين بون ريدكسيون تاع 2 اورو. ان شاء الله تساعدكم باش هكا ديروا شويه ديزيكونومي. من بعد نجيو للديودورون. انا كاين نورمالمون دوف وسي بصح ما لقيتش يستعملوا غير لي كروند فورما. حاجه واحده اخرى كي تمبريميو البون ريدكسيون تاعكم هذا لازم ديما تحترموا البرودوي. باغ اكزومبل كيما البرودوي هذا كاين
كيما قاعدين تشوفوا لغز. لازم تروحوا تشريو نفس البرودوي، ما تروحوش تشريو اي غام، سينو دي فوا يكتبوا افالوار لاشا سور لا غام. باغ اكزومبل لا غام لو كاين بليزيور برودوي، تشريو ان برودوي. هنا معليش بصح كي ينديكيلك باللي هاد البرودوي لازم تشري هذا البرودوي. كيما انا لو كا جي امبريمي ان بون دو ريدكسيون نورمالمون كانت الديودورون تاع دوف كومبريسي، لقيت غير دوف الكبيره ما ديتوش. هذا ديودورون يسوى 1.14 بالريدكسيون تاع المغازان، معاها 70 سنتيم ريدكسيون اللي انا امبريميتها، خرج لي 44 سنتيم. كيف كاين دونتيفريس سينيال انتغرال 8 وايت يعني التبييض. كيف كاين ان بون ريدكسيون تاع واحد يعمل 70 سنتيم، يعني تاع 3 خرج لي 12.10 يعني اللي بون ريدكسيون اللي امبريميتهم، والبري نورمالمون تاعهم يعمل 2.47 انا جاني بور 37 سنتيم. يعني فرانشمون حتى لا مارك تاع باغ اكزومبل بوس فير ولا لو بيان فو ما تلقايش دونتيفريس يعمل 37 سنتيم في 3، امبوسيبل. بعد كاينه لا نوفال غام تاع اون موس دو دوش تاع دوف كيما قاعدين نشوفوا فيها سي نوفو. نعم كاين ريدكسيون تاع كيف تاع انا نخدم ديما لا ريدكسيون تاع المغازان بلوس لي انا نمبريماها. وين وصلنا؟ تعمل 1.79€. كاينه 90 سنتيم تاع ريدكسيون تاع امبريمي، جاني 89 سنتيم. هذا لو برودوي جديد او ليو دو 2 € جاني 89 سنتيم. بعد عندي كيف مون سافون نورمالمون معروف اولي. كيف كاين ان لو دو 3 كاين على كل وحده 50 سنتيم، انا امبريميت 3 تولي لي 1.50€، يعني 1.50€، 1.50€ فوالا. دوكو جاتني 89 سنتيم لي 3 في 3 فوالا. درك نجيو للصبغه. الصبغه شريت هذوما فيلوس بون ما همش ليا. شريت هادي تاع شوارزكوف، هادية سي نوفو كيف ان برودوي جديد. كاين ان سيت اسمه لا بيل ادريس اللي بروبوزي 3 € دو ريدكسيون على لاشا تاع هذا، tout en sachant باللي لا بروموسيون تاع اوشان لا بروموسيون تاع اوشان يبيعوا فيه على 4,82€. دونك تنقصي منها 3 € اللي انت البابي اللي امبريميتيه في دارك يجيك 1,82€. وكاينه اوسي اون ابليكاسيون نوريلكم في التليفون. كاينه لابليكاسيون هادي اللي اسمها شوب ميام فوالا. دوك نوريلكم يبروبوزيو كيف دي برودوي ياسر اللي يرمبورسيو لكم. باغ اكزومبل لهنا نروح للبوتي، لهنا كاينه على بروموسيون تاع هاد الصبغه فوالا. شوفوا بيان هذه الصبغه كاين بليزيور ريفيرونس كيما قاعدين تشوفوا فوالا. باغ اكزومبل هذه هي لا ميم هذه فوالا. لهنا يبروبوزيو 4,50€. دونك هاد الصبغه انا جاتني بلاش. باغ كونطخ مكتوبه سي ان اوفر ديكوفيرت، معناتها تشريو غير باطه واحده ما تشريوش منها ياسر، والا واش ديروا ان كونت على الاسم تاعكم او ان كونت على الاسم تاع راجلكم، وهكا يرمبورسيو لكم في الكونت تاعكم نتوما. كاين عندي اوسي ان كود في هاد لابليكاسيون، دوك نخليه لكم كيف في صندوق الوصف ونكتبه لكم لهنا في لا فيديو. كيف رايحين كي تشريو راح يجيكم ان باكيت تاع شوكوبوم بلاش، يعني رايحين تاع كيندر يرمبورسيه لكم توتالمون غراتوي. باغ كونطخ لابليكاسيون لازم تيليشارجاها في التليفون.
هذا سي بون. دركا نجي للصبغه دوزيام، هي تاع لوريال كيف هادية فوالا. كاين اوسي بون استقامت لي قداه، لازم نقولكم لي بري. استقامت لي على باز نورمالمون في بلا تيكي هذاك اللي انا نمبريميه جاتني 5 € و 52. كي تمبريمي تيكي، كاين تيكي يعمل ب2 €. دوك انا نخلي لكم، قلت لكم لي سيت اللي تمبريميو منهم كل في صندوق الوصف ولا في لابار دانفو. امبريمي تيكي يسوى 2 €. دونك جاتني 3,52 € هادي. tout en sachant بلي كاينه اوسي ابليكاسيون اسمها TF1 كونسو. فوالا TF1 كونسو كيف يبروبوزيو حوايج ياسر كما قاعدين تشوفوا. ادوما كي يبروبوزيو لكم يبعثوهم لكم طول في الكونت تاعكم. فوالا هاي لا كولوراسيون عندي 2 €. درك راح تخرج لي لا كولوراسيون هادي على 1,52 €. كيف لكن حبيتو نعطيلكم لي زابليكاسيون دوك انا نزيد نشرح لكم كيفاه تعملوا، هي نورمالمون سهله. فوالا هذا تو سكي بوتي. دركا باردون، دركا نرجعوا للناس باغ اكزومبل اللي عندها دي بيبي كيما انا. en ce moment في Auchan يبروبوزيو 1+2+1 gratuit. لو ليغاليا يسوى على باز 19,30 €. فوالا كاين ان سيت اللي اسمه ايغرال يبروبوزي لكم 2 € على البواطه هذه اللي تشريوها. دونك تمبريميو 2 € و2 € تولي لكم 6 € على 3 بايط اللي انتم شريتوها. دونك راح يخرج لكم 13,30 €. 3 بايط على العود من 19,30 €. tout en sachant aussi بلي كاينه une autre application اللي اسمها كوبون نتورك اللي هي هادي تبروبوزي فوالا 2 € على لا بواط. 2 € وحده على لا بواط وحده جو بونس. كيف تعقبوا كيفاش نشرح لكم فيت في كيفاه ديروا. تشريو باغ اكزومبل قبل ما تشري في البرودوي تاعك تروحي لهنا باغ اكزومبل هذه في كوبون نتورك، تروحي تسيليكسيوني لو برودوي تاعك، بعد اوفر سيليكسيوني تجي لهنا، بعد تجي تكتبي دوموندي مون رامبورسمون. راح يقول لك صوري لي التيكيت كاس اللي انت شريتي بيه، ما لازمش تطيشيه بس كي تسحقيه، تصوري التيكيت كاس ديالك. من بعد يقول لك فيريفي لي فوالا، يقول لك فيريفي لي لو برودوي اسكو صحيح ولا لا. واش تروحي ديري انت؟ شفتي الكود باغ تاعك هذا تروحي تكوليه لهنا، فوالا تكولي الكود باغ تاعك ومن بعد هو يقولك اسكو سي بون والا لا. نورمالمون هادي لي زابليكاسيون حكيت لكم وخلي لكم اللي كان عندي دي كود برومو نخليه لكم بهكا تربحوا او موان ان برودوي ولا دو. كيف في اوشان يديروا دي ياغورت هكا تاع نيسلي 2+1 غراتوي، يعني عندك 3 نقدر تمديه من 6 شهور حتى ل3 سنين. هذا الياغورت مديه في الكوتي تاع الربعه لولادك. كيف كاين ان سيت اسمه لو كلوب نيسلي تاع لي بيبي، كلوب بيبي نيسلي حاجه هكا تفاصون نخليه لكم السيت. كي تشري 4 من هذا، انا شريته تفاصون لازمني عندي بون ولا ما عنديش لازمني نشري هكا. كي تشري 4 من هاد البايط يعطيوك 1 € على الباطه. انا جاتني 7 € جو بونس. نورمالمون على باز يسوى 7,16 سنتيم. وانا راحت الورقه راحت. فوالا يجيني 7,16 €، يجيني 7,16 €
كي تنحي منها الان اورو اللي انت امبريميتاها يوليو لك 6 اورو و16 سنتيم، يعني على 6 اورو في 6 سما كي نحب نقولوا سقام لك على الواحد على 1 اورو. كي تروحي تشريه نورمال تلقايه من 2 اورو وطلعي. فوالا هادوما. ابري كاين شريت حوايج اخرين، شريت خبز، شريت مناضه وحوايج كيما هكا ما فيهمش لي بون ريدكسيون. انا حبيت نركز لكم جوست على هكا على هادم باش هكا او موان تنجموا تحطوا شويه دراهم كوتي، ولا سورتو المراه كي تعود ما تخدمش وحاكمه مصروف او موان تعود عندها شويه مصروف زايد. بون بور ما بار نورمالمون درت ايكونومي تاع 30 اورو في الخرجه هذه. فوالا الفيديو تاعي تنهار اليوم سي بون، بفضل هنا يحبس ان شاء الله او موا يكون فادكم، ولكن جربتوها وخرجت معاكم ما تنساوش تخليوا لي تعليق. جوست حبيت نقول لكم بارابور في لاكاس تاكدوا شوفوا مليح العبد تاع لاكاس، ما تروحوش لاي انسان هكا. كاينين الناس دي فوا، انا عندي حانوت لهنا بحدايا ما يقبلوش هذوما لي بون ترادكسيون، يقول لك باسكو مكتوبه ما تنجميش ديرها مع بروموسيون، انا ما نقبلهمش. وبصح هما دون تو لي كا الماركه اللي تبروبوزي هذوما لي بون ترادكسيون رايحه ترامبورسي الحانوت، يعني دون تو لي كا الحانوت راح يبقى رومبورسي. بس كاينين الناس كيما ماسطين من عند ربي. المهم انا نقولكم تهلاو في روحكم وان شاء الله فيديو جديد عن قريب. خاطر سامحوني راني شويه نمصت عليكم، مي معليهش دوت فاصون، حتى كي نحط ولا ما نحطش ما كانش لي فيو بياسر، بس كاين الناس يحبوني عليهم هما ندير ان بوتيت افور. نقول لكم تهلاو في رواحكم، ولا كان شفتوه في النهار ان شاء الله يعدي النهار مليح، وكان شفتوه في الليل بون نوي وتصبحوا على خير. تهلاو في رواحكم. تشاو.